السلام عليكم، مرحبا بكم. السلام عليكم، مرحبا بك سي سيف. بي ام دبليو. حابين بار لا سيري 3 باش نحكيو على الاي ذا 8 الحقيقة رجعتنا لتاريخ كبير. 840 850 سي 850 سي اس اي اكزاكتومون. واونيتمون دونك حاجة عندها تاريخ كبير هذه. اي افيك دي موتوريزاسيون في 12. شوفوها هكا، شوفوها بالغفلة في البلار. نشوفوا البارتي اغير بالكدا. بون لازر لايت هنا سي ان باك ام نورمالمون بيرمانون. ما نتصورش كان فيها اون فيرسيون ماهيش بالباك ام. شوفوا لي زيتريي هنا كيفاش بلو. فوالا بلو. هنا بون سورمون راهو معناها توا البوكلي هذا كل معناها هما هنا تقولوا علاش حطوا ام كان هي ديما ام، خاطر هنا il est important de noter que ام باور هي اون جينيرال اللي تخدم سيري 8 وسيري 7 اكزاكتومون، وتخدم بي ام دبليو انديفيدوال اللي هي لا ديفيزيون بيرسوناليزاسيون تاع بي ام دبليو. فرد وقت هنا باش نرجعوا للسيري 8. السيري 8 هي كما قلنا 840 و 850 و 850 سي اس اي. راكم تشوفوا في تصاور اون باراليل. انا نانسيست باش تشوفوا شنو هو التاريخ. تاريخ سورتو énorme. هنا c'est un grand coupé. En fait, هما هذوما اللي اسمهم les grands coupés. Les grands coupés c'était en fait les GT اللي هي معناها هنا l'équivalent تاع الكونتيننتال GT, l'équivalent تاع الاس coupé. En attendant que la troisième germanique يعملهم كوبي. هو عمل لنا دون لو طون لو كوبي نوفولاري مي هما بعد ما كملوش فيه. بلوتو صغروه ولا الا 5 وقتها، مي توا نستناو باش يكمل هو زاد يجيب الكوبي نتاعو. باش نشوفوا هنا كان الكوفر محلول. فوالا نشوفوا هنا باش تفهموا شنو هي كيفاش لا ستركتور علاش حالينا الكوفر. هنا الكوفر مش مهم في الموضوع هذا، مي تفهموا هي شنو هي الكهرباء كيفاش. بالطبيعه موتور مش التالي سافا دو سوا، موتور القدام بي ام سي تري رار وين يخدموا موتور التالي. سا نوبيش تشوفوا كيفاش الاركتيكتور الكل. هنا سي اون فوتور اللي هي كما قلنا سي ان كوبي جي تي بالطبيعه هنا اسيستي ولا باليد كما تحب. حتى صغيرون اسيستي زاد. ليدونتيتي دي نوفيل رياليزاسيون لومينوز نتاع بي ام جديده اللي احنا شفناها في السيري 3 جديده زاده. وباش نشوفوها زاده في الزد 4 معناها باش نعملوا عليها طله. شوف اللانسير هذا اللي عاملينه من فوق هنا فوالا سي ان بتي ديفليكتور دير اللي هو معناها نيزيت با افير ان تروك رغم اللي هو قد صغير. لا اللي هو حتى او نيفو راه كاروسري هي اون فيت طالعه الصاعده بطبيعتها. راه هنا اون سون كو هذا اعلى من هذا، مي سا نوبيش عملوه كوميم، فهمت؟ عملوه كوميم على خاطر لو كوتي ايروديناميك نتاع الكهرباء. فوالا شوفوا هنا حتى النتالير كيفاش الفورمه نتاعها. شوف توا كيفاش اللي اون كربون ان فيت. فوالا اون كربون وسورتو عندك لا بارتي سونترال. فوالا سونترال نتاع السيركولاسيون. فوالا البيب بالطبيعه سون مونتون سافا دو سوا. هنا سي ان غون كوبي عند بي ام. ماناش نلعبوا هنا جوست قبل ما نطلعوا لداخل جوست ورينا حاجه صغيره نحبكم تشوفوها. هي ديتيكسيون دونغلومون. شوفوا كيفاش عاملين ان تريونغل اللي هو سورمون يشعل اصفر. مي هنا ما عملوش ان فيشاج لو ديسكري ولا حاجه، عملوا حاجه اللي هي ليميت تكنولوجيك معناها يحبوها كان يتولي اكران كاريمون. بعد هنا ثم ديزيدي نتاع اكران. احنا ان شاء الله في ان بروشان صالون نحكيو على الكيو 6 ولا الايترون اودي ايترون اللي عملوا فيها هنا الاكران كاريمون هنا كي روبخون روتروفيزور وتنجم تعمل به لي ريغلاج. هاي جا بحثنا تو باش نوريهم الباب. نوريهم الباب. بون باب هو قطعه سي اون بيس سي اون اوفر دار الحقيقه. فهمت؟ ما بينات الفورمه وما بينات البواني وما بينات لاسبي سبورتيف. فوالا سي دو لا سبورتيفيتي في الديزاين هنا. وهنا كيفاش شوف القطعه الكروميه هذيك كيفاش تبدا وكيفاش توصل. وهنا شوف كيفاش الغرقه الصغيره اللي عاملينها واللي هي تجي مع الكوبا مع البواني وترجع لوطا تحت كيفاش. فهمت؟ وترجع تحت لوحدها. فوالا مع الانتجراسيون تاع الزوبارلور. هنا كيفاش هي بيدا. فوالا الغرقه هذيك بيدا هنا تحت البوتون تاع الميموار تاع الريغلاج الكتريك تاع الاسياج. قلت سي ان ديسان في وسط الديسان معناها. وي فهمت؟ هنا حاجه اخرى الانتجراسيون تاع لي زوبارلور كيفاش عاملينها. هنا بون هيرمان كاردون لا سونو هذاك موضوع اخر. هنا ثم واحد هنا وواحد هنا اللي هو تويتر هذاك تيوريكمون. بعد بون لي ريغلاج وكل تشوفوا البوزيسيون تاع القاعد. شوفوني كيفاش قاعد معناها. هذه بوزيسيون نورمال بوزيسيون ستاندار. فهمت؟ تشوفوا هنا كيفاش. فهمت؟ هنا راهو سي توب
c'est le cruising, C'est 4 places. C'est 4 places, c'est un 2+2 ou 4 places. Voilà. C'est comme le 456 GT ou le Ferrari اللي احنا عملنا لها فيديو الكوبي الجي تي 4 سي فوالا جي تي سي 4 جي تي سي 4 لوسو في اللوسو تي ولا لوسو كيف كيف سافا دو سوا تنجموا تعملوا طلع على الفيديو احنا عملنا لها فيديو في الاوكازيون نتاع نتاع الصالون نتاع جنيف عملنا طول ستوند فيراري وشفنا الجي تي سي 4 لوسو بعد اجى بحث لنا ذويك اطلع بحث لنا كوتي كوندكتور فوالا هنا باش نشوفوا في الانتيريور هنا سي ان مود ديمو كاميرا دو ريكول تخدم وكل ليكران هذا هو بيدو نعرفوه ملتي ميديا عند بي ام لو كوكبيت فيرتويل الجديد اللي هو الى ايتي انتيغري اون فيت ريالمون اي سيريوزمون هو اول مره الى ايتي انتيغري في السيري 8 ريالمون من بعد l'écran جديد هذايا دونك هذا l'écran 12 بوس اللي هو entièrement virtuel نوريو حاجه فوالا انا حبيت نوصل لذاك اللي هو عاملينه اون بيس اون كريستال ومكتوب فيها من داخل 8 فوالا استنى خلينا نوريكم الويت هذاك روفلي فوالا باش نعملوا زوم صغير هاكا ويت فوالا ان شاء الله تشوفوها بالفيلم تاع اللوميير والفي تاع الديامون وكل الدون اللي انت تراها برشا مرات كاين ان ديامون كريستال ان تروك معناه فوالا وفرد وقت حتى هذا شوفوا كيفاش هنا فيه لو غوفلي عاملين له ان جور دو فير ولا كيفاش فهمت لو بوتون دو ديماراج زاد كيف هنا ما عملوش بوتون احمر هنا سي با سا لوبجيكتيف هنا كيما حكينا سي ان كوبي دو فواياج ان غران كوبي دو فواياج بالطبيعه ريغلاج تاع الكولون ديريكسيون الكتريك هنا راهو كيما حكينا علاش حكينا احنا على البارونتيز تاع امباور اللي هي عندها زاد بي ام دبليو انديفيدوال اللي تخدم دي فواتور بيرسوناليزي عند بي ام على خاطر تو سامبلومون هنا سي دي تريتمون سبيسيفيك فوالا تري سبيسيفيك تحس اللي معناها كل واحد نوريكم التالي زاد تشوفوا هنا كيفاش عاملين هنا هذا علاش نحكيو على 2+2 خاطر لي بلاس اريير هنا سي دي بلاس دابوان راه ماهمش دي بلاس ريال معناها جوست تحط فيهم باجاج ولا ايفونتويلمون تهز فيهم عباد اللي هما نورمالمون طول نتاعهم بوزيسيون باش نقدم بوزيسيون نشوف قداش ليسباس نعمل ما بوزيسيون فوالا تشوفوا هنا كيفاش الباب كيف بدا محلول وكل طوا انتراسيت اكحل بالطبيعه هنا سي دار كونترا نورمالمون لو بوتون اس او اس او كاو كيفاش البوزيسيون نتاعو وريهم مره اخرى البلاصه الثانيه كيفاش تولي هذه لا بوزيسيون كوندويت تاع عبد عادي هاي البلاصه التالي فوالا هاكا تشوفوا شويه فوالا هنا نورمالمون ولاد صغار معناها حتى الجاباري صغيره اما الاكثر هذه عباد اللي هما سي تاع فواياج وكله كيبداو جينيرالمون دو بيرسون فوالا هاي برا نمشيو نعملوا طلع على الزد كات اوكي فوالا تو برا نخرجوا ديريكتومون فوالا هنا شويه سونو هرمان كاردون باش نشوفوا شويه لا بارتي اريير مره اخرى هنا سي ان غران كوبي اكسبسيونيل اكسبسيونيل لو غران كوبي الباب باش نسكروه هيا برا نمشيو ورينا من قدام سورتو هنا التكنولوجي ولازر لايت من قدام شوفوا هناك هنا سيغمون كو بي ام سيناتور بلو هنا على لا تكنولوجي ادوبتي وي هنا سيغمون كو بي ام باش تحط لو ماكسيموم هذه هي ديما كانت الموديل سيري 8 هو سيتي هو لا فيترين تكنولوجيك لا فيترين تكنولوجيك هو سيري 7 اما هنا في الكوبي يحبوا يخليو هذا ليكون تاع الماركه في الحكايه هذيا كيما كانت عند بي ام عند مرسيدس السي ال اللي هي ولات توا الاس بو بي معناها سي لا ميم شوز الاس بو بي نعرفوا اللي هي فيها لي زوبتيك اللي فيهم لي لونتي بالشوارتسكوف حاجات كيما هكاك معناها هنا ديما لو توب تاع اللوكس نزوكم نمشيو ديريكتومون للزد 4 للزد 4 دونك نمشيو برشا عباد لبرا هاي نمشيو نلوجوا عليها هاي وين نلوجوا عليها هي صغيره هذاك علاش احنا ما لقيناهاش راه وحاجه اخرى بدنا نعملوا دوره نشوفوا هما زاد حاجه اخرى ليكس 5 جديده ليكس 5 نوفو موديل فوالا فرصه باش نشوفوها فوالا هنا بالباك ام وكأننا ماناش مهتمين برشا نمشيو نشوفوا زد 4 باش نخرجوا خاطر ثم الناس اخرين يصوروا في نفس الوقت دونك نمشيو لل 4 هيا هنا زد 4 دونك باش نعملوا طلة من الشارع الاخرى حتى هذيك على 3 كار فيت جوست باش نقولوا اللي هي لا ايتي فيت اون كولابوراسيون مع
تويوتا. وي دونك اون فيت السيجمون هذا ولا سيجمون نيش، العباد معناها ما عادش عندهم دي فونت كبار، اما يلزم بي ام دبليو تقعد عندها الكهرباء هذيا اللي هي تاريخيا معناها عندها زد 3 قبل، زد 3 اون كوبي وكابريولي، وبعديك ولات اسمها زد 4 à un moment donné. دونك بعد زد 4 هذه لا سويت، اون فيت هذه سي لا دوزيام زد 4 نورمالمون. هنا عندك دي بريز دير نشوفوهم هونية اللي يتعداو ويخرجوا من هوني لواحد. هنا ماهمش فاكتيس، ماهوش فاكتيس يعديو، لا فيريفي ما تعرف احنا نفيريفيو، احنا ما نحكيوش كيكا. خلينا نشوفوا من تالي توا. هنا بون هنا جابوا اون فيرسيون ام 40 اي اللي فيها سورمون لو 6 سيلندر اون ليني توربو كومبريسي. اما الليني اش قولك فيها؟ 286 شيفو. سي اون ماشين قاعدة بالضبط. اللي فيديل، انا نحس فيها اللي فيديل لزد 3 كي طلعت من الاول، وسورتو انا توا هنا مالغري كابريولي واللي باش نحكي عليها كوبي، انا تفكرني برشا في زد 3 في زد 3 حتى زد 3 ما انا في زد لا فيرسيون كابريولي. لا انا فكرني اكثر في زد 3 كوبي. les plus agressifs que Z3 يعني تحس فيها تويكا، معناتها تويكا حتى الجزء الليني وكل ça prend un peu Z4 اللي قبل بتات Z3 تحسها اللي رجعت فوالا فهمت خلطة. سي توجور نعم هي بيدها نتاع بي ام دبليو. فوالا سورتو كل ليني سورتو الخارجه نتاع الباب باللوطه. وي هذه هكا فوالا هكا واللي هي تحس عامله هكا وهوب تجي هنا هكا فوالا. ترى لي ليني ما بينات الحرف هذا والحرف هذا تحسهم اللي معناها هي انهم كيصوروا ما راوش هذيا. اي اون فيت صوره مسكره من بعد قصوا حطوا العجله. سي سا سكي واحد واللي يحكي عليها مان اون فيت هاكا تشوفوها هكا. فوالا لا بريزير مع هذيك. وبيان سور هنا نفس الشيء زاد. هذوما راهو اون جينيرال سي ان ريفرديسمون للديسكويت تاع الفران للفران اون جينيرال. اوكي زون بروفيتي حطوا فيه الكاتاديوت. فوالا هنا فاكتيس هنا فاكتيس. اما سيغمون دي فيرسيون بلو بيرفورمونت. هذه خاطر راهو هنا هذه ام 40 اي مي هي سي با لا فيرسيون ام. فهمت هنا ما ننساوش اللي هي الام 40 اي مش معناها كفيرسيون ام، خاطر مازال ثما فيرسيون بلو ميشونت باش تطلع منها. الباك اون فيت هنا نحكيو على باك. خلينا نشوفوا هنا الانتيغراسيون تاع الكابوت وكل اللي جا ورينا جوست هنا الانتيغراسيون تاع الكابوت هكا. يفو كومبروندر كو راهو في الكان تاع الكابوت يا اوكان ريسك، حتى كان تصب شتي ريالمون عليها هي وهي هكا معناها يا با دو ريسك. من بعد عندك انت لا بوسيبيليتي باش تو كابوت الكهرباء تعاود ترجع كلها وكان عندها دي زوقاج نورمالمون كلها اوتوماتيزي ما فيهاش واحد. بيان سور نون ريتروف لونفيرونمون خلينا نعرفوا جديد كله كيما راكم شفتوا في بالافيشاج ديجيتال جديد بالكل كيما راكم شفتوا في السيري 3 وفي حتى نشوفوا زاد لا بوزيسيون دو كوندكتور هونية. شوفوا حتى لهنا تو سكي سونو، شوفوا هنا كيفاش عاملين لا سونو، خاطر هنا تحس اللي هو كوم هي كهرباء نتاع جو دو بلاس هكا هو. دونك هنا عملوا اون سونو اللي هي سورمون راهي الترا بويسونت، معناها واحد مخه بعد فهمت تنجم فاسيلمون بوزيسيون دو كوندويت. بوزيسيون دو كوندويت. خلي شوف كيفاش واحد شايف ما نجمش واحد شايف. فوالا اون سو روتروف زاد شويه كيما شويه في سيري 8 زاد هكا ولا؟ هنا اكثر علاش؟ على خاطر هنا افا دو سول لازم تكون راديكال وكارتينغ. هنا كارتينغ 100% معناها فهمت. فوالا كي تكبر شويه تمشي للسيري 8. فوالا تكبر شويه تمشي للسيري 8. هنا نشوفوا لي كوموند جدد في الافيشاج ديجيتال وكل. تشوف هنا فوالا هنا هكاك فوالا نعملوا هكا هوب هي مود ديمو. دونك ثم دي فونكسيون يمشيو ثم لي لي كلهم يسموا مود ديمو. فوالا نعملوا دونك تاو نظل كملنا معاها. Voilà, donc نتقابلوا في un autre stand. ان شاء الله. Pour plus de sportivité et à plus. À plus. Bye bye.